اللهم صل على محمد. صل على محمد وآل محمد. جلدي ربما قال أنه هو النذير. اللهم عجل بوليك اللهم عجل. اللهم عجل بوليك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. السلام على الحاج الجديد. السلام على قلب السلام الصالح الشريف. السلام على السلام على معز الأولياء. السلام على معز الأولياء. أشهدك يا أني أشهد أن لا إله إلا الله